مرحبا وكيف الحال؟ يا محلى شرب الميرامية في البردية لما تكون العائلة كلها ممغوصة وتيجي الأم تنقذ الموقف بأنها تركب غلاية الميرامية. 41% من الناس بيستخدموا الميرامية للقضاء على المغص، بينما 15% من اللي بيستهلكوها بيستخدموها عشان يعرفوا يناموا. 5% من الناس اللي هم سيدات بيستخدموا الميرامية باستبدال الأدوية بتقلل الهبات السخنة. أفضل تستخدم ميرامية من أدوية مسرطنة بطبيعة الحال. 33% ما بفضلوا أساسا يستهلكوا الميرامية وما بيحبوها، والمحبة من الله، بينما 8% بيستخدموها لزيادة التركيز وزيادة كفاءة الجهاز العصبي اللي بتتقنه الميرامية. بحلقتنا اليوم رح نحكي عن كل ما يتعلق بالميرامية، رح نحكي عن فوائدها الجبارة ونتسلسل فيهم بالترتيب. حنحكي متى نستهلك الميرامية أفضل وقت، وحنحكي عن كيف نعملها حتى نستفيد فيها للحد الأقصى، والأهم من ذلك مين ما لازم نهائي يستهلكها. إذا أنت بترضعي أو أنت سيدة حامل أو على وشك الحمل، احضر الفيديو للآخر لأنه أهم فيديو على قناتي. بحلقتنا لليوم اكتبوا لي بالتعليقات، لأنه الناس بتستفيد من تعليقاتكم، كيف بتستخدموا الميرامية ومتى وإيش فادتكم. كل هذا حتى تشاركوني الأجر. بنهاية حلقتنا أو بداية حلقتنا جيب فنجان ميرامية وورقة وقلم، خلينا نسجل كل التفاصيل. ميرامية كانت أو مرمرية أو حتى سالمية، كلهم اسم لإشي واحد اللي هو الميرامية أو السيج. النبتة هذه النبتة العشبية اللي بتنضم من عائلة الزعتر والنعنع والريحان وإكليل الجبل، ممتازة للشرب وتهدئة الأعصاب. إلها خصائص قاتلة للبكتيريا بطبيعتها، وفيها القليل من المغذيات، لكن إحنا بطبيعتنا ما بنستهلكها بكثرة لأنها بتستخدم كبهار، بتعطي نكهة جميلة للشاي تبعها أو لما تنحط على الأطباق المختلفة اللي بنستخدمها فيها. بتحتوي بشكل عام على فيتامين كي اللي بشكل معلقة صغيرة منه 10% من احتياجك من الفيتامين كي اليومي، 1% من الحديد على 1% من فيتامين بي، شوية منغنيز ونحاس ومغنيسيوم. يعني بكل بساطة هي مفيدة ومليانة بالمغذيات الطبيعية. رغم انها بشكل عام بتزرع بفترة الصيف من شهر 5 لحتى شهر 9، إلا الناس بتكيف عليها وبتنبسط فيها أثناء الشتاء. ما في أفضل ما إنك تعالج المغص من إنك تاخذ معلقة أو حتى كوب من الميرامية الساخن المغلي. أما إذا بنحكي عن فوائد الميرامية، فأول فائدة للميرامية ممتاز جدا في فصل الشتاء. الميرامية ممتازة لما يكون في العائلة مغص، إما بسبب تسمم غذائي، الست حطت الطبخة على النار وطبختها وكانت مقطعة بنفس السكينة أكثر من شغلة وصار كروس كونتامينيشن، تلوث غذائي بين الأكل وبعضه. النتيجة العائلة كلها مرمية على الأرض عندها مغص. ممكن بيكون بسبب إنه العائلة نامت كاملة وهي مكشفة والدنيا برد، هذا سبب ثاني. على كل، الميرامية بطبيعتها قاتلة للبكتيريا والفطريات، فبالتالي لما بتاخذها تمغلي تبعها بتقتل البكتيريا اللي في الأمعاء والمعدة، واللي بكل بساطة بسببت لك المغص أو حتى الإسهال. إذا أنت عندك في البيت واحد عنده إسهال بدك تمسك معدته، أو أنت كيتو وما بدك تاخذ الموز عشان يمسك لك معدتك لأنه الموز بقلل الإسهال، استخدم الشاي أو الميرامية أو خلطهم مع بعض وسفهم سف أو اشرب المنقوع تبعهم، وبتلاقي إنه توقف الإسهال مباشرة. ممتاز الميرامية في القضاء على البلغم وطرد المخاط من الأغشية المخاطية. فإذا مسكر أنفك ما في أفضل من أنك تشرب شاي الميرامية مباشرة، بتلاقي أنه صار أسهل تخلصك من البلغم حتى تتخلص من الفضلات والأتربة الموجودة فيه. عشان هيك الميرامية ممتازة جدا للمدخنين حتى يقدروا يتخلصوا أول بأول من البلغم المحمل بالسموم اللي عم بتدمر كل صحتهم. أما الفائدة الثانية حالها بحال النعنع والزعتر، مليانة جدا بالبوليفينولز، مضادات الأكسدة القوية القادرة على القضاء على الخلايا السرطانية. فيها أكثر من 160 مركب من البوليفينولز اللي بتساعد على تقليل الالتهابات بالجسم. تقليل الالتهابات بالجسم معناته آلام أقل، معناته مقاومة أنسولين أقل، معناته بتساعدك على خسارة الوزن إذا التزمتها مع حمية كيتونية مصممة بدقة. أما الفائدة الثالثة للميرامية بتحافظ على صحة الأسنان والفم بشكل عام. في الميرامية لما بتدخل في مستحضرات اللي هي تنظيف الأسنان أو إنك تتغرغر فيها، بتقتل ستريبتوكوكس ميوتس اللي بتسبب تسوس الأسنان. لما بتشرب الميرامية أو بتتغرغر فيها بالليل قبل ما تنام، أنت بكل بساطة بتقتل البكتيريا اللي كانت حتتغذى
على طبقة المينا في أسنانك. مش بس هيك، في أنبوب الاختبار بين الدراسات إنه الفطريات الموجودة، الزيوت العطرية تبعت الميرمية، بتقتل البكتيريا أو الفطريات اللي عم تيجي على اللسان واللي لا يمكن إزالتها مهما فرشيت أسنانك. أضف إلى ذلك إنه خصائص الميرمية اللي بتسرع التئام الجروح، بتزيد الدورة الدموية، بتسرع من الالتئام الجروح وعلاج التقرحات داخل اللثة وداخل الفم. أما الفائدة الرابعة فهي ممتازة لصحة السيدات. إذا أنت آنسة ودورتك الشهرية ما عم تيجي، اشربي ميرمية، بتساعد على إخراج الدم من عندك. إذا دورتك عم تيجي بس لكن كمية النزيف مش كافية إنها ترضيكي، بكل بساطة زيدي من كمية شربك للميرمية. إذا أنت سيدة وصلت لسن الأمل وعم بتعاني من مشاكل انقطاع الطمث، من جفاف في المهبل أو تهيج، عندك مود متغير أو هبات ساخنة مأرقة حياتك مش عارفة تنامي، الميرمية حسب بينت الدراسات على السيدات اللي صار لهم 12 سنة بيعانوا من الهبات الساخنة والاكتئاب، بتقلل أعراض الهبات الساخنة ل 68% بمجرد شرب الميرمية ل8 أسابيع. أضف إلى ذلك الميرمية مفيدة للسيدات لأنها بطبيعتها زيها زي الشيا سيد، زي بذور الشيا، غنية بالاستروجين، فبالتالي بتزيد من هرمونات النسائية. أما الفائدة الخامسة لليوم فهي ممتازة لمرضى السكر، وخصوصا اللي بيعمل منهم كيتو. الميرمية لما بتستهلكها بتقلل مقاومة الانسولين إذا كنت مريض سكري من النوع الثاني، فبتشتغل زي الميتفورمين بالضبط. مش بس هيك، بتقلل الالتهابات فبتقلل مقاومة الانسولين في الكبد إذا استخدمتها باعتدال. أضف إلى ذلك بتقلل التوتر والإجهاد، بتساعدك تنام، كل هذا بقلل مقاومة الانسولين وبنظم قراءات السكر. إذا كنت مريض سكري نوع أول فالميرمية بتأثر على مستقبلات في داخل الخلايا، بتزيد من قدرتها على حرق الدهون والأحماض الدهنية، معناته بصير خلاياك اللي عمالها بتموت من مقاومة الانسولين فيها مصدر طاقة تاني وهي الأحماض الدهنية. وبالتالي إذا أنت بتعمل كيتو، أنت هذه أكتر إشي موجود عندك، وغير الكيتونات اللي بتخليك تزداد نشاطك بدل ما أنت كنت مش قادر تحمل حالك من نقص التغذية في عضلاتك. أما النقطة السادسة فبتحسن وظائف الدماغ وبتزيد التركيز وهدوء الأعصاب، بالإضافة إنه بيستخدموها كتير، بنصحوها للي عندهم زهايمر أو باركنسون ديزيز. كيف؟ ليش؟ لأنها بتقلل تحطيم النواقل العصبية الأسيتايل كولين. أضف إلى ذلك إنه هي المادة الموجودة فيها الثوجون بتحفز المستقبل العصبي جابا، هذا اللي لما بتحفزه بيزداد الفايرنج في الدماغ، بيزداد النشاط في خلايا الدماغ. هذا كله بيخليك تقدر تركز أكتر، وعماله بيهدي أعصابك أكتر، بيحسن وظائف الدماغ. عشان هيك إذا أخذتها نهارا بيكون تركيزك أفضل. أما النقطة السابعة عندها القدرة على تقليل الدهون الثلاثية في الدم بالإضافة لل LDL ورفع ال HDL. فبينت دراسة على مجموعة من السيدات أخذوا شاي الميرمية مرتين في اليوم، كل مرة 300 مل اللي هو كوب، يعني كوبين يوميا. بينت دراسة انخفاض عندهم كمية ال LDL ل 16%، بينما ارتفع ال HDL 38%. أما الفائدة الثامنة فوجود الفيتامين كي بدعم صحة العظام. الفيتامين كي بيساعد على استخدام الفيتامين د ودخول الكالسيوم إلى داخل العظام، فبالتالي بيزيد من قوة وصلابة العظام. النقطة التاسعة والأخيرة اللي حنحكيها عن فوائده لليوم هي بيساعد في حماية البشرة من الظروف والتعرض لأشعة الشمس. بينت دراسة لمدة 12 شهر أسبوع طبقوا استخدام الميرمية إنه انخفاض المؤشرات اللي بتدل على الشيخوخة نتيجة التعرض للظروف الجوية وخصوصا أشعة الشمس والأشعة فوق البنفسجية. وهون وصلنا لحتى نجاوب إنه كيف وممكن قديش نستهلك من الميرمية يوميا. ولا شيء، بكل بساطة بإنك تحط كمشة من الميرمية على بكرج القهوة أو الشاي وتغلي لمدة 10 دقائق ل 15 دقيقة بدون وصول للغليان، يعني عم تحكي سمرنج اللي هو بس توصل درجة الغليان بتهدي النار على نار هادية لمدة 10 ل 15 دقيقة، وبتستمتع بنكهته المميزة وفوائده الجبارة. قديش ممكن نستخدم؟ ممكن من كوب إلى 3 أكواب بالحد الأقصى يوميا. الشغلة الثانية إنه أنت لازم تنوع بين المشروبات، يعني مش ضروري كله ميرمية، ما في الكمون كويس، في الزعتر كويس، بس الميرمية ممتازة لتنظيف الفم. الشغلة الثانية إنه متى أفضل وقت لشربها؟ إذا بدك تركز وتنعنش صباحا فهي الصباح وقتها ممتاز، بس إذا بدك تسهل على حالك الاسترخاء والنوم فاستهلاكها ليلا. تقدر تستهلكها في أي وقت بدك إياه وبأي كمية، طالما هي عم نحكي بكمية قليلة أو كمية شاي الطبيعي زي أي إنسان طبيعي. أما إذا بنحكي عن الناس اللي ما لازم نهائي يستهلكوها، أكيد ما لازم تشربها لأطفالك اللي تحت عمر ال5 سنوات، لأنه فيها مادة سامة بتتلف الكلى والكبد إذا استهلك المستخلص هذه المادة السامة اللي هي
التوجون بكميات كبيرة. الشغلة الثانية ما لازم تستخدمها السيدات المرضعات إلا إذا أنت كنت هدف من استخدامها إنك تفطمي ابنك، يعني في مرحلة الفطام ممتاز استخدام الميرامية لأنها بتوقف إدرار الحليب، بس المرضع بدها ترضع ابنها ميرامية بتقطع رزقه. الشغلة الثانية السيدات الحوامل خصوصا في الأشهر الأربعة الأولى لأنها بتحفز انقباض جدران وعنق الرحم، وبالتالي ممكن تسبب إنك تنزل المولود، تنزل جنين لا سمح الله. ممكن ممنوع يستخدمها الناس اللي عندهم مشاكل في سرطان الثدي او اي نوع من السرطانات اللي بتتضرر بزياده الاستروجين، فهي السرطانات تتغذى على الاستروجين، فالميراميه مش خيار مناسب لكل من يعاني من سرطان وخصوصا السرطانات التناسليه ان كان عند الرجال في البروستات او كان عند السيدات. الشغله الاخيره انه ما لازم ياخذها الناس اللي عندهم ارتفاع في ضغط الدم او الصرع. هذه الميرامية بتزيد من الدورة الدموية وقوتها وبتقلص الشعيرات الدموية، وبالتالي بتزيد ارتفاع، بتؤدي لارتفاع ضغط الدم. واللي عندهم صرع بتحفز لانها بتحفز جابا، بتحفز الاتاكس، وفي بعض المرضى بس ياخذوا الميرامية من اول دوز كفيلة تخليهم يدخلوا في مشاكل الصرع. وبنهاية حلقتنا اليوم اكتب لي بالتعليقات هل انت بتستهلك الميرامية ومتى بتستهلكها، والاهم كيف بتحضرها. اكتب لانه في تعليقاتك الناس بيقرأوا وبتاخذ الاجر وبتشاركني اياه بسبب كثرة التفاعل. وحكي لي هل انت من الناس اللي كانت والدتك تحضر لك الميرامية الله يخلي لك اياها لما كان مصيرك مغص؟ ان شاء الله تكون عرفت ليش. بنهاية حلقتنا اليوم اذا شفت المعلومات اللي بالفيديو مفيدة اكيد لا تبخل على غيرك بالشير لانه زكاة العلم نشره، وما تبخل على حالك بانك تنضم للقناة وتكبس اشارة الجرس حتى تجيك اول باول اشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة لك. وما تبخل علينا انك تعملنا لايك لانه بتشجيعك بنستمر، واللايك تبعك بنشر الفيديو وبتشاركنا انت اذا نويت الاجر. اكيد بدعوكم تنضموا لعالمنا الرائع بالفيسبوك عالم سمارة كيتو اند فاستنج بنت. هذا العالم بضم اكثر من 140 الف بطبقوا حمية الكيتو بيساعدوا بعض حتى يوصلوا مع بعض لبر الامان. اكيد اللي بده يتابعني على كل وسائل التواصل الاجتماعي انستغرام تيك توك تويتر وسناب شات فهي موجودة في التعليقات او موجودة في صندوق الوصف. كل ما في الحلقة من معلومات ومصادر موجودة في المقال مثبتة بالتعليقات وموجودة أيضا بصندوق الوصف. بدك معلومات إضافية عن مشروب رائع جدا عن نبتة ساحرة اسمها الزعتر، اكبس الحلقة اللي هون. ومش غلط تجيب فنجان من الميرامية وانت بتحضر حلقة الزعتر. نشوفكم على خير وبأمان الله، مع السلامة، باي.